SS بابا بابا. امين الدوك إنسان. بيتبول DZ صحايبي frère OK. خلي نحكي، خلي نفرح قلبي عجل ولاد البلاد خو. Yeah OK. زهر ما كانش، l'avenir ما كانش، الخدمة حابسة و la jeunesse صابرة هملة، تصبر روحها غير بالحمرة والزطلة، وناسية روحها وناسية صحتها. هاد السيناريو راني نعرفو من بكري، مادام الناس عايشة غير بالكريدي، الناس صابرة تدعي غير ربي، ربي يفتحو البيبان تم كلشي بان خو. تشعل الشمعة يضوي النور، الحياة قماركم جيتو كارتا، لا كان تبعها راك game over، راك تتفردى la faccia di la merda. عايش في البلاد تاع البترول، في بلاد تاع دولار، les gens في الحباسة، الزوالي مات مات في الفقرة، والمساغر تحرق في البحر تموت موت. OK c'est pas c'est pas كرهتها من la vie، حابين يريبولي ويديرولي قضية باش تخلص عليا مال مال في الحباسة. مسامي خاوتي محقورين المضرورين، ربي يخلي لي ماليا ma famille خو. OK let's go. حبيت تدير طريق في الراب بال clash وناسي روحك خو، راك في السازة. c'est la zone تاع la base تاع la balle ماي باك ميوزك خو، راك راح تتشوكا تتبريزا، تطبق عليك ال paradoxe ماشي Xbox، نجوج عليك فيصل بكتي ماكس كيتا من 09 خو، لعند صحاب les toxicos. Yeah امين الدوك واش قاعد يقول خو، crazy man man خو.